السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبسلام. رجعنا فيديو جديد من لعبة فورتنايت، تحديات اخرى وب season جديد. بس قبل ما نبدي بالفيديو تنسون like واشتراك بالقناة وفعل جرس التنبيهات حتى توصلكم الفيديوهات الجاية ان شاء الله. خلونا نبدي بهذا التحدي واللي هو راح يطلب منك انه تزور قمة ريزو، اعتقد منطقة لازم اسمها ريزو، فراح نحاول نلقى هذه المنطقة وراح تكون تحدي سهل، مجرد ان راح تروح للمكان المطلوب ويكمل عندك التحدي. طبعا تحديات ما دا اعرف لها، والتحديات حاليا داخله بالبعض، يعني تحدي داخل بتحدي، فلذلك اني حشوف التحديات وحده بوحده اللي اعرفها واللي اكتشفها، راح احاول ان شاء الله احدد لكم التحديات وانزلها بالقناة، وان شاء الله نكون بخدمتكم. مثل ما تشوفون راح نزور هذه المكان واللي هو قمة ريزو مثل ما هو مذكور بالتحدي. طبعا هذا يمكن اول لعبة او ثاني لعبة لي، فراح نجي ونلقي هذه المنطقة واللي هي مثلا تشوفون هذه السفينة واللي هو راح تجي لهذا المكان، وراح احددكم بالخارطة واللي هو راح يكون بهذا المكان بالضبط، ويكمل عندك التحدي، تحدي قم بزيارة قمة ريزو. اتمنى عجبكم الفيديو، تنسون like واشتراك بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات، دعموا كود ال item shop اللي ظاهر على يسار الشاشة. كان معكم هنتر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.